ومن الحدائق المتميزة بمدينة مسقط حديقة ريام التي تقع على الطريق البحري بولاية مطرح، حيث تطل على البحر مما يعطيها بعدا جماليا فريدا، وتوجد بها بحيرة صناعية مزينة بالنوافير والإضاءة. وبحديقة ريام مجموعة من عناصر الترفيه واللعب واللهو بالنسبة للأطفال، إضافة إلى مركز ترفيهي للألعاب الكهربائية الحديثة. وعلى قمة عالية من الحديقة يوجد صرح ريام، أو كما يعرف بالمبخر العماني، الذي يمكن من خلاله مشاهدة مدينة مسقط ومطرح والقلاع التاريخية الموجودة بها، إضافة إلى التمتع بمنظر البحر والطريق البحري المحاذي للحديقة. وبمدينة مسقط مجموعة من الحدائق والمتنزهات، كحديقة الوادي الكبير وحديقة منتزه الجصة ومنتزه ساحل كلبو الذي يتفرع من الطريق البحري وحتى أطراف الجبل، وهو يعد من أجمل المناطق البحرية على شاطئ مدينة مسقط. بإمكان الزائر لهذا المتنزه أن يقضي وقتا ممتعا بعيدا عن الضوضاء وصخب الشارع العام.